السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم راح نحكوا على واحد ال sujet، بعد كي نتفكروا يضربني جن، والله غير يضربني جن. انا نشوفوا دائما الناس، الله يهديهم يا سيدي، الله يهديهم، يوروا عندهم الدراهم في الفيسبوك ولا في اليوتيوب. يا خويا، عندك الدراهم خليهم لعمرك يا سيدي، علاه راك توري فيهم للناس؟ واللي ما لحقش باه يدير ذوك الدراهم، زعما كيف يصرى؟ يروح يموت ولا كيف؟ مانيش فاهم انا. خاطر في التواصل الاجتماعي يوري لك واحد زعما يحسب في مليار، وكاين ناس تشوف فيه ما لقاوش حتى خدمه، مساكن، ما عندهمش، مش عارف، ما عندوش في جيبو 100,000. هذا ينظر ولا لا؟ لا. وكاين des fois ثاني الناس ما لقاش واش ياكلوا، يوري له comme quoi باللي عندي كبش ينشوا ولا مانيش عارف، يوري له زعما في الفيسبوك باللي كبش راني كالي، زعما مش عارف، plat bien complet. علاه يا سيدي؟ إيه يا سيدي، ربي يعطاك استر يا سيدي، استر، ربي يعطاك استر. حنا والدينا علمونا بكري، الطفل ما يخلوش ياكل برا. علاه؟ كاين ناس ما لقاوش واش ياكلوا بصح ما يهضروش، مساكن كانوا ما يهضروش، ما كاينش اللي كان يطلب بكري. دوكا بديتو خلاص خارجين طاي طاي للناس، كاين عندك ولا ما عندكش، انا المهم عندي. c'est-à-dire اللي شبعان ماهوش داري بالجيعان كاع. هاو المشكل. الله يهديكم يا سيدي، الله يهديكم.